تعالى اقولك ازاي تعملي احلى عيش بمنتهى البساطه. ينفع معانا في الرحلات، ينفع معانا في المناسبات، ينفع معانا في الدراسه. يلا بينا. اول حاجه 4 كوبايات دقيق، وهنزل عليهم بمعلقه كبيره من الخميره الفوريه ومعلقتين كبار من السكر ونص معلقه صغيره من البيكنج باودر ورشه ملح. وهبدا كمان معايا معلقتين كبار من الزيت. مهم جدا الزيت عندي يبقى زيت نظيف وريحته كويسه. هقلب المكونات دي كلها كده مع بعض حلوه قوي. وعندي كوبايه ميه دافيه هبدا استخدمها للعجن. بنزل بيها شويه بشويه، ما انزلش مره واحده. ابدا اعجن عندي العجينه بالطريقه دي زي ما انتم شايفين لغايه لما القوام عندي يبقى بالشكل ده وتبدا تلم معايا. بنزل عليها بمعلقه من الزبده الطريه بدرجه حراره المطبخ. هقلب بقى العجينه بتاعتي حلوه قوي كده مع بعض. معلقه الزبده دي بتوديها في حته تانية، تخلي عندي العيش طري وهش وتحفه. يعني مش قادره اقول لك حلاوتها. ببدا الم العجين معايا بالشكل ده كده، بتبقى العجينه مفتحه وحلوه كده معايا. انا هنا مش هخمر، انا هقطع الاول وبعد كده هخمر. قطعتها قطع متساويه في الحجم اللي انت تفضليه، وبرصها في صينيه عندي واغطيها واسيبها معايا من ربع ساعه لتلت ساعه تبدا تريح معايا. بعد كده بجيبها ادهن عندي الرخامه بتاعتي زيت، وابدا افرد عليها قطع قطع بالشكل ده. مهمه بقى جدا الخطوه دي، ان انا بعد ما افردها ادهنها زيت زي ما انتم شايفين كده. انا فردتها لازم اديها مسحه من الزيت حلوه قوي واطبقها بالشكل ده. واكون مجهزه جنب الصينيه بتاعتي. هبدا تكون طبعا مدهونه زيت وارص فيها العيش بتاعي بالشكل ده. خطوه الزيت مهمه جدا في دهن العيش عشان يفضل مورق او يفضل يفتح معايا، يعني يبقى سهل الفتح معايا. هدهن بقى الوش عندي هنا بصفار بيضة ورشة من القهوة سريعة الذوبان، او اي حاجة عندك انت. لو مية وسكر تقدري تدهني بيها الوش، ورشة من السمسم، وغطيته معايا لغاية ما اختمره بقى بالشكل ده. بدخله فرن على درجة حرارة 200 او 220. بياخد معايا من 10 دقايق، يعني من 8 ل 10 دقايق. اول ما ياخد لون من تحت بفتح عليه من فوق، بيطلع معايا تحفة زي ما انتم شايفين. شايفين العيش بيتفتح معايا ازاي؟ علشان انا دهنه الزيت من النص، يعمل طبقة عازلة بين النصين ويفتح معايا العيش بسهولة. تقدري تحشيه اي حاجه انت حباها، بانيه، ستريبس، تقدري تحشيه طعميه زي ما انا عملت كده. تقدري تحشيه اي حاجه زي ما انت حابه. طالع معايا تحفه، هش جدا. لقمه العيش من جوه بيضه كده وطريه. عجينه قطنيه تجنن. العجينه دي تقدري تعتمديها عندك في حاجات كتير. كل سنه وانتم طيبين. تقدري تعملي العيش ده وتجهزيه لشم النسيم. كل سنه وانتم طيبين.